شنو رايك في زواج المصلحه؟ ماني متزوج زواج عادي، ما عنديش فيه رأي. مثلا كي يجي حد في عائلتك يحب يعرس النوعيه هذه نتاع مصلحه، يقول لك ناخذها خاطر عندها شهريه باهيه ولا خاطر تاع طماع، هذا طماع. بيع وشريه. إيه اذا كان طماع هو كيفاش؟ انت تعرف صارت تعرف طماع مش تعطيه. هذا مش تعطيه هكا، توتي قادم على طماع، انسان طماع وانت قادم عليه كيفاش جات هلا. تنصح الاولياء ما يعطيوش بناتهم للنوعيه هذه؟ لا هو الاولياء مغاطله الدرجه هذه هكا. فما ولي يعرف تو بنته معناتها لا باس لها، وجاه واحد فقري معناتها مقابل طماع مش يعطيه كاك. هو يقول لك الاكثريه الزواجات هذه تصير بين الناس اللي لابس عليهم. يقول لك بوه عنده شريكه وهي عند باه عنده شريكه ونعملوا. يبداو الزوز لا باس عليهم، ربي يكمل عليهم وربي يهنيهم ببعضهم. انا زيتهم باش تاخذ فقيره ولا باش؟ ايه ياخذ واحده لا باس لا باش يكمل الروح هكاك نورمال، ما فماش جواز مشكل. علاش الزوالي لا؟ تو الغني اعطيته انا اعطيته الحق والزوالي لا. شنو الزوالي مقابله طماع؟ اذا كانوا طماع معناتها مقابل. اللهم يبداو اصحاب ولا يحبوا بعضهم ولا حاجه، مساله اخرى ثانويه هذيك. اما اذا كان معناتها مقابله، هو مقابل معناتها خاطر يعرفها لا باس لها، علاش واخذها؟ يا سيدي بيها فقر تخلى الحبس على الشيكات، هي طلقها ولا كيش يعمل؟ هذاك علاش ما تعطيوش؟ لا، هو الزواج هو سنة وركن في الإسلام. الإنسان النبي عليه الصلاة والسلام قال من أخذ معناها على كما نقولوا في معنى الحديث، يعني على دينه طربت يداك. معناها لا، ما هوش معناها كما نقولوا لا ما لا نسب ولا مال ولا مصلحة. ما هوش مسألة مصلحة. معناها الزواج هو ركن ديني. تزوجوا فقراء يغنيكم الله، ويكون أسرة ويساهم معناها في ركن من أركان الإسلام. على المصلحه لا لا، ما الزواج على المصلحة ديما خاسر، لأن إذا فات المصلحة وفات الزواج. شنو رايك في زواج المصلحه؟ زواج المصلحه. مش معقول زواج المصلحة. علاش؟ يقول لك ناخذها بخدمتها، ناخذها خاطرها تخدم، خاطرها موظفه، خاطر عندها شهريه باهيه. لا ناخذها على خاطر ياخذوا خاطر عنده دار وعنده فلوس وعنده يشيخني ويفرهد. لا ناخذ خاطر الحب، لا خاطر الحب فهمت كذا، ولا والشيء الاخر كله يجي من بعد فهمت كذا، سواء عنده ولا ما عندوش فهمني، رشا ربي نوب عليه فهمني، نرضى به باللي كتب من الله فهمني، والبقيه يجي من بعد. الفائده كل في الهنا، مش الفائده في الذهب ولا فائده في الدار ولا في الرزق ولا في فهمني، لا اله الا الله. الفائده الكل في الهنا، والفائده الكل في التفاهم والمحب فهمني. هذيك الحاجه الباهيه فهمني. اما معناها تحب تقول سيادتك معناها الماخذة على طمع، لا ما يجيش هكاك، مش معقول. يقول لك مش طمعنا احنا، مصالح، زواج مصالح. هي تحقق لي مصالحي وانا نحقق لها مصالح. مش صالح اذا كانوا يكونوا متفاهمين. علاش لا؟ بيع وشريه. لا بيع وشريه لا بيع وشريه لا، مش معقول. مش معقول ومش مقبول زاد. الزواج على حب فهمني، على الحب ويحيى الحب هكا. مريق الامور. اي هكا علاش تو فهمنا السر. هو حسن صايغي والعرسي خذيت من عنده هو ولا بالحق، وناس ملاح، وكي يغزر لك اللي كنتي يعرفك اللي انت تستحق بالغلاء، يعطيك بالغلاء تستحق باش يعاونك، مش في حقه مش خداش قدامه. نعاون ونرفق به، نعاون ونرفق به. انا نحب نقف مع الجمله الاخرانيه اللي قلتها، ويحيى الحب. يحيى الحب. اديني بلاش حب ما تنحبش. شنو رايك في زواج المصلحه؟ بالطبيعة فاشل. علاش فاشل؟ مادام مبني على مصلحة، وقتلته في المصلحة وفي الزواج. زواجات مصلحة ناجحة مثلا؟ ماني قلت لك على قد ما تدوم المصلحة ديما الزواج ناجح، وقتلته في المصلحة يوفى الزواج. كي ما يتبناش على المصلحة على شنو يتبنى مال؟ يتبنى على فكرة الزواج كفكرة، تكوين أسرة، تفاهم، عائلة فهمتني، هذيك هي فهمتني، ثم أخلاق راهو في الزواج.